السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ النهاردة معادنا مع درس جديد من دروس القراءة، وهو درس الرياضة والتسامح. تعالوا مع بعض نقرأ الدرس، نتعرف على أهم المفردات والأسئلة اللي فيه. مكملين مع بعض طبعا. أسرة أمير لسه معانا. بداية الدرس بيقولي إن أسرة أمير متعددة المواهب والهوايات. يعني إيه متعددة المواهب والهوايات؟ يعني كثيرة المواهب والهوايات، فيها مواهب وهوايات كتير. زي إيه؟ أمير يحب الرياضة، وأميرة تهوى أو تحب الفنون. يبقى أمير بيحب الرياضة، بيحب يمارسها أو يتفرج عليها، وأميرة بتحب الفنون. ولكن المدهش في الأسرة دي إن ليها عادات عند مشاهدة المباريات الرياضية قد لا تكون مألوفة لنا. يعني إيه مألوفة؟ يعني معتادة، أو إن إحنا بنتفرج على المباراة وخلاص، لكن هما لأ، بيتفرجوا وبيعلموا ولادهم سلوكيات، سواء السلوكيات دي اللي حصلت يعني سلوكيات إيجابية أو سلوكيات سلبية، فلازم إن هما بيعلقوا عليها وبيعرفوا ولادهم فين الصح وفين الغلط. طب تعالوا مع بعض نراقب الأسرة دي، أو بنلاحظ الأسرة دي وهي تشاهد إحدى المباريات الرياضية. بيقول لي هنا تبدأ المباراة بتصافح الفريقين وتحية الجماهير. هما بيتفرجوا على ماتش كورة ما بين فريقين، تمام؟ والمباراة طبعا بتبتدي بتصافح، ان فريقين بيسلموا على بعض وبعد كده بيحيوا الجماهير. يعلق الأب على المشهد ده طبعا وبيقول إن تصافح الفريقين يؤكد أن الرياضة تقوم على التنافس الشريف. يعني إيه التنافس الشريف؟ يعني التسابق الشريف. احنا داخلين مع بعض، مفيش كره ما بيننا، مفيش عداوة ما بيننا، لا، في تنافس، في تسابق ما بيننا، حد هيكسب حد هيخسر، وهنخرج من المباراة واحنا أصدقاء. طيب، يبقى هنا الأب قال إن التصافح ده بيؤكد على أن الرياضة تقوم على التنافس الشريف، وأنها أساس أو أصل الحب والسلام. يعني أساس الحب والسلام، احنا بنروح لبلاد تانية بنلعب فيها، نتعرف على حضارات جديدة، هم بيجوا عندنا بيلعبوا في بلدنا ويتعرفوا على حضارات جديدة، فبيكون في حب وسلام ما بين الدول. بعد كده أميرة قالت نعم. الأم قالت نعم يا أميرة، فهذه التحية تلهب حماس الجماهير. إن التحية دي بتلهب أو بتشعل حماس الجماهير. بعد كده بيقول لي إيه؟ أثناء احتدام المباراة. يعني إيه أثناء احتدام المباراة؟ أثناء اشتداد المباراة عرق اللاعب منافسه. يعني إيه عرق اللاعب منافسه؟ يعني كعبله فسقط على الأرض. أنظر الحكم اللاعب المخطئ. يعني إيه أنظره؟ حذره طبعا، طلع له كارت أصفر طبعا، وأنظره. قام اللاعب المخطئ على الفور واعتذر إلى منافسه. قام على طول لأن هو عارف إن هو غلطان، وراح اعتذر لمنافسه. طبعا الأم علقت على السلوك ده وقالت ما أجمل أن نبادر بالاعتذار عندما نخطئ في حق الآخرين. أجمل إن احنا نسرع بالاعتذار لما نخطأ في حق الآخرين. لو أنا غلطانة فلازم إن أنا أسرع وأعتذر للشخص اللي أنا أخطأت في حقه. الأب قال إيه على سلوك اللاعب ده؟ هل رأيتم كيف كان اللاعب يقف أمام الحكم اللي هو اللاعب المخطئ؟ كان واقف إزاي؟ يداه خلف ظهره مطأطئ الرأس. يعني واقف إيده ورا ظهره ومطأطئ أو خافض الرأس. طبعا ده بيدل على احترامه طبعا للحكم وقرار الحكم. الأم قالت إن الرياضة تعلمنا احترام القواعد والقوانين. طبعا أي رياضة بتعلمني إن أنا أحترم القواعد والقوانين اللي تابعة للرياضة اللي أنا بمارسها. وتستمر الأسرة في مشاهدة المباراة. اللي حصل بعد كده جذب أو شد انتباه الأسرة يعني أو الجميع احتفاظ أحد اللاعبين بالكرة لوقت طويل. إن في واحد من اللعيبة احتفظ بالكرة لوقت طويل، طبعا ده أنانية، ورفض إن هو يمررها لزملائه. نتج عن كده إيه؟ إن الكرة اختطفت منه، فأحرز أو سجل الفريق الآخر هدف. طبعا الأب علق هنا على السلوك ده وقال
إن أهم ما يميز الرياضة الجماعية، طالما بنلعب رياضة جماعية زي كرة السلة أو كرة الطائرة أو كرة القدم، فلازم يكون في تعاون بين أفراد الفريق. وقد أخطأ اللاعب عندما احتفظ طبعا بالكرة لوقت طويل، ونتيجة احتفاظه طبعا إن الكرة اختطفت منه والفريق التاني سجل هدف. الأم علقت طبعا وقالت إن التعاون في أي مجال هيحقق طبعا النجاح. انتهت المباراة وفاز أحد الفريقين، في فريق من الفريقين فاز، ولكن الجماهير اشتبكت وأحدثت خسائر كبيرة، وأصيب أشخاص وكثرت المقاعد، وتحولت للمدرجات إلى فوضى. طبعا هنا الأب أغلق الجهاز، محبش إن ولاده يتفرجوا على السلوك ده، وقال إن التشجيع لا يمكن أن يكون بالاعتداء على الآخرين أو اللي أنا أخرب أو اللي أنا أدمر، فالرياضة مكسب وخسارة. وارد إن أنا النهاردة كسبت بكرة أخسر، بعده أكسب بعده أخسر، عادي جدا، فلازم إن أنا أتقبل الهزيمة بروح رياضية. الأم قالت: أرى أن السبب في هذه المشاجرات أن جميع جماهير الفريق المهزوم لم يتقبلوا الهزيمة بروح رياضية، إن الفريق المهزوم جماهيره ما تقبلوش إن هم يكونوا خسرانين، وفي نفس الوقت جماهير الفريق الفائز قد بالغوا أو زادوا عن الحد في التعبير عن فرحتهم، أو معنى أصح كده يعني قعدوا يغيظوا فيهم يعني، فالاتنين اشتبكوا مع بعض. فينبغي طبعا إن أنا أعبر عن الفرحة بالفوز بأدب، وإن أنا أراعي مشاعر الآخرين. بعد كده الأب قال إن كثيرا من الجماهير لا يمارسون الرياضة، عشان كده هم مش بيتقبلوا فكرة الهزيمة، ولهذا نجدهم يثيرون الشغب أو الفوضى عند الهزيمة وعند النصر. يعني هو في الهزيمة وفي النصر برضو بيثيروا الشغب. فالرياضي الحقيقي في الآخر بقى قال صفاته إن هو يتحلى أو يتصف بالأخلاق الكريمة. 2، لا يخاصم منافسه، احنا مش داخلين حرب ما بيننا وما بين بعض، لا، هو في تنافس شريف ما بيننا وما بين بعض أثناء المباراة، بعد كده احنا بنخرج صحاب عادي. ولا يتعدى عليه طبعا، مش هيضربه، ويسعى إلى الفوز. يلا بينا مع بعض نشوف أهم المفردات اللي موجودة في الدرس ده. الجدول الأول معايا الكلمة ومعناها. معنى كلمة متعددة يعني كثيرة. تلهب يعني توقد وتشعل. أنذره يعني أعلمه أو خوفه أو حذره. أساس يعني أصل. التصافح يعني التحية. يد بيد. الشغب يعني الفوضى. نراقب يعني نلاحظ. يتحلى يعني يتصف. تهوى تحب. نبادر يعني نسارع. حماس يعني تشجيع. أحرز سجل. النزاهة البعد عما يسيء. يثيرون ينشرون. المدهش العجيب. التنافس التسابق. عرقلة يعني أعاق. ينبغي يجب. معنى كلمة مألوفة يعني معتادة. معنى احتدام يعني اشتداد. معنى مطأطئ يعني خافض. معنى يمارسون يعني يزاولون. معنى بالغوا يعني زادوا عن الحد. معنى مشاهدة يعني رؤية. معنى التدمير يعني الهلاك. معنى يعلق يعني يضيف. تعالوا هنا في الجدول التاني نشوف المفرد والجمع. مفرد الموهبة جمع كلمة الموهبة المواهب. جمع السلوك سلوكيات. جمع منافس منافسون. جمع الشعور مشاعر. جمع الخلق الأخلاق. جمع الحكم الحكام. جمع الجمهور الجماهير. جمع أساس أسس. جمع الشريف الشرفاء. جمع المدرج المدرجات. جمع الرياضة الرياضات. جمع الهواية الهوايات. جمع الرأس الرؤوس. جمع القاعدة القواعد. جمع روح أرواح. جمع هزيمة هزائم. جمع أدب آداب، لكن جمع أديب أدباء. خلي بالكوا الفرق ما بين الاتنين. تعالوا هنا في الجدول الثالث الكلمة ومضادها أو عكسها. عكس مألوفة، قلنا مألوفة يعني معتادة، يبقى عكسها غريبة أو عجيبة. عكس السلام الحرب. عكس نبادر نبطئ. عكس مكسب خسارة أو هزيمة. عكس أنظر بشرة. عكس احترام احتقار. عكس التخريب التعمير. عكس الشريف الوضيع.
عكس مطأطئ، قلنا مطأطئ يعني خافض، هيبقى عكسها رافع. عكس يجذب ينفر أو يسرف. عكس فوضى هدوء ونظام. عكس احتدام اشتداد يعني هيبقى عكسها هدوء. عكس المدهش المألوف أو المعتاد، ده صح وده صح. تهوى يعني تحب، طبعا هيبقى عكسها تكره. الشغب عكسه النظام. تعاون عكسه تنافس أو تخاذل. عكس تلهب تخمد أو تثبت. عكس رياضة جماعية هتبقى طبعا رياضة فردية. عكس المخطئ المصيب. عكس حماس خمول أو كسل. عكس بالغوا اعتدلوا. تعالوا نشوف مع بعض الأسئلة المهمة في الدرس ده. أول سؤال معايا بيقولي أسرة أمير متعددة المواهب والهوايات، وضح. إزاي إن أسرة أمير بيقولي متعددة المواهب والهوايات؟ إزاي يعني إن هي متعددة المواهب والهوايات؟ هيبقى الإجابة إن أمير بيحب الرياضة وأميرة بتهوى الفنون. طب تاني سؤال معايا بيقولي كيف بدأت المباراة؟ وعلى ما يدل هذا. بدأت المباراة بإيه؟ أول حاجة بتصافح الفريقين سلموا على بعض، وبعد كده حيوا الجماهير. طيب السلوكين دول بيدلوا على إيه؟ بيدلوا على أن الرياضة تقوم على التنافس الشريف، وعلى أن هي أساس الإيه؟ الحب والسلام. طب إيه أثر سؤال رقم 3 بيقولي ما أثر تحية الفريقين على الجماهير؟ لما الفريقين حيوا الجماهير فده أثر عليهم إزاي؟ قال لي إن هذه التحية تلهب أو تشعل حماس الجماهير. سؤال رقم 4 بيقول لي ماذا حدث في أثناء احتدام أو اشتداد المباراة؟ وإيه كان موقف الحكم من ده؟ في أثناء احتدام المباراة عرقل لاعب منافسه، اللاعب ده سقط على الأرض. موقف الحكم طبعا إن هو أنظر طبعا اللاعب الإيه؟ أنظر اللاعب المخطئ. سين رقم 5 بيقول لي ماذا فعل اللاعب المخطئ؟ يا ترى اللاعب المخطئ عم إيه؟ قام اعترض على قرار الحكم؟ لا طبعا، قام على الفور طبعا واعتذر لمنافسه. سؤال رقم 6 هنا بيقول لي كيف وقف اللاعب المخطئ أمام الحكم؟ اللاعب المخطئ اللي هو عرقل منافسه كان واقف ازاي قدام الحكم؟ كان بيزعق للحكم ومعترض على قراره؟ لا، كان واقف طبعا محترم قرار الحكم، وكان يقف يداه خلف ظهره ومطأطئ الرأس أو خافض الرأس. سؤال رقم 7 هنا بيقول لي متى يبادر الإنسان بالاعتذار؟ امتى أسرع طبعا اللي أنا أعتذر للشخص اللي أنا غلطت في حقه؟ عندما أخطئ في حق الآخرين لازم طبعا أعتذر على الفور. طب سؤال هنا رقم 8 بيقول لي ماذا نتعلم من الرياضة؟ نتعلم من الرياضة إيه؟ الرياضة بتعلمني الاحترام للقواعد والقوانين. يبقى الرياضة بتعلمني اللي أنا أحترم قواعد وقوانين. سؤال رقم 9 ما الذي جذب انتباه الجميع أثناء مشاهدة المباراة؟ وهما بيتفرجوا على المباراة جذب انتباههم حاجة حصلت في المباراة. كانت ايه الحاجة دي؟ ان احد اللاعبين احتفظ بالكرة لوقت طويل ورفض ان هو يمررها لزملائه، فده كان جاذب انتباه الأسرة. طب نتيجة قلنا لاحتفاظه بالكرة لوقت طويل ان الكرة اختطفت منه، وطبعا احرز الفريق الاخر هدف، فده طبعا كان شيء من الأنانية وتصرف خاطئ طبعا. قالت لي هنا سؤال رقم 10 بيقول ما أهم ما يميز الرياضة الجماعية؟ أهم حاجة بيميزها الرياضة الجماعية كانت إيه؟ إن هي طبعا تعاون أفراد الفريق. طالما أنا بلعب في رياضة جماعية فلازم يكون في تعاون بين أفراد الفريق. سؤال رقم 11 هنا بيقول لي بما انتهت المباراة؟ يا ترى المباراة انتهت بإيه؟ انتهت المباراة بفوز أحد الفريقين، يبقى في واحد من الفريقين فاز. طب سؤال رقم 12 بيقول لي ماذا حدث بعد انتهاء المباراة؟ يا ترى ايه اللي حصل بعد ما المباراة انتهت؟ بعد انتهاء المباراة اشتبكت الجماهير بقى كلها مع بعض، اشتبكوا جماهير الفريق الفائز وجماهير الفريق المهزوم، اشتبكوا وأحدثوا خسائر كبيرة جدا، وأصيب
أصيب الأشخاص وكسرت المقاعد وتحولت المدرجات إلى فوضى. سؤال رقم 13 هنا بيقولي ما السبب في هذه المشاجرات؟ طبعا كان السبب إن جماهير الفريق المهزوم لم يتقبل الهزيمة بروح رياضية، وفي نفس الوقت جماهير الفريق الفائز بالغوا في التعبير عن الفرحة. طبعا قلنا إن أنا لما أعبر عن الفرحة أعبر عن الفرحة بأدب وراعي مشاعر الآخرين. أهو السؤال رقم 14 أهو بيقولي كيف نعبر عن الفوز بأدب؟ قال لي أعبر عن الفوز في أدب اللي أنا عدم المبالغة، اللي أنا ما زدتش في التعبير عن الفرحة، واللي أنا أراعي مشاعر الآخرين. آخر سؤال هنا معايا في الدرس بيقول لي من الرياضي الحقيقي، أو يجي يقول لي السؤال بصيغة تانية ما صفات الرياضي الحقيقي؟ الرياضي الحقيقي يتحلى بالأخلاق الكريمة، دي 1. 2 لا يخاصم منافسه، ادي 2. 3 لا يعتدي عليه. 4 يسعى للفوز بنزاهة وشرف، يعني من غير ما يخدع منافسه، لا هو بيسعى لان هو يفوز وبيعمل اللي عليه، والتوفيق ده اكيد في الاول في الاخر من عند ربنا. بكده احنا بنكون وصلنا لنهاية الدرس. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا منه، ويا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكوا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ النهاردة معادنا مع مغامرة جديدة في أعماق البحار، ومعادنا مع الفصل الخامس. نبتدي مع بعض الفصل الخامس الجزء الأول فيه، وعنوان الإنسان الآلي. يلا بينا مع بعض نشوف أسامة وأماني هيشوفوا ايه في المغامرة دي. نظر الأخوان من النافذة الزجاجية ففوجئ بشيء عجيب يخرج من وسط بيوت هذه المدينة ويزحف على قاع البحر. واستمر يزحف حتى ابتعد عن المدينة، وصار عقلة الإصبع وأخته وراءه. كان هذا الشيء العجيب أشبه بخنفسة أو حشرة كبيرة ضخمة، ولكنها مصنوعة من المعدن، لها أذرع وسيقان وأقدام عديدة وأربع عيون في مقدمة رأسها، يصدر منها نور أبيض قوي ينير الطريق أمامها في قاع البحر. يعني ممكن يجي سؤال يقولي الشيء العجيب ده مصنوع من ايه؟ هقوله مصنوع من معدن. طب صفاته كانت ايه او شكله كان ايه؟ له أذرع وسيقان وأقدام وأربع عيون في مقدمة رأسها، ويصدر نور كشاف ينير لها الطريق. أخذت أماني تنظر وتتعجب وتفكر وتسأل نفسها ما هذا الهيكل المعدني الضخم الذي يزحف على قاع البحر؟ ولكنها لم تجد أي إجابة، فقررت أن تسأل أخاها عقلة الإصبع طبعا لعله يعرف. فهمست في أذنه قائلة بدهشة ما هذا يا ترى؟ ما هذه الخنفساء الضخمة؟ وماذا تفعل هنا؟ صمت عقلة الإصبع قليلا ثم قال، طبعا بيفكر، أعتقد يا أماني أن هذه الخنفساء المعدنية الضخمة هي إنسان آلي يستعمله أهل المدينة للقيام بأعمال خاصة في قاع البحر، زي الشكل اللي عندنا كده في الصفحة. انظري انظري ماذا يعمل. نظرت أماني فرأت الإنسان الآلي يقف في مكان ما، ويمد إحدى أذرعه الحديدية القوية يحفر في قاع البحر حفرة كبيرة بيسر وسهولة. اتسعت الحفرة وظهرت بعض الصناديق المعدنية والاسطوانات الحديدية وأجهزة أخرى مختلفة. يبقى الإنسان الآلي بيقدر إن هو يحفر الحفرة كبيرة بكل سهولة ويسر. ولقى جوه الحفرة دي كان موجود فيها ايه؟ كان موجود بعض الصناديق المعدنية والاسطوانات الحديدية وأجهزة أخرى. كانت هذه الأشياء ثقيلة الوزن درجة كبيرة جدا، بس الإنسان الآلي حملها بين اثنتين من أذرعه الحديدية بكل سهولة ويسر، وأخذ يرتبها
بدقة شديدة في شبكة متينة. متينة يعني قوية. يبقى الإنسان الآلي بعد ما حفر الحفرة ولقى الصناديق المعدنية دي والإسطوانات الحديدية وكل الأشياء الثقيلة دي، بدأ إن هو يحملها بأدراعه الحديدية طبعا بكل سهولة، وبدأ إن هو يحطها في شبكة متينة. قال لي بعد كده بينما كان الإنسان الآلي يعمل بقوة ودقة ومهارة، خطرت على بال عقلة الإصبع فكرة. يا ترى إيه هي الفكرة اللي خطرت على بال أسامة؟ ذهب إلى أختي وهمس في أذنها قائلا: لقد خطرت على بالي فكرة، وأريد أن أذهب إلى النافذة الزجاجية، ربما أستطيع أن أتأكد من هذه الفكرة. سألها: هل تبقين هنا أم تحضرين معي يا أماني؟ يا ترى أماني هتفضل في مكانها ولا هتروح مع أسامة؟ أماني قالت إيه؟ قالت: أريد أن أبقى هنا لأشاهد ما يفعله هذا الإنسان الآلي العجيب، فاذهب وأنا في انتظارك حتى ترجع بالسلامة إن شاء الله. ذهب عقلة الإصبع للمدينة واتجه إلى النافذة الزجاجية وأخذ ينظر إلى ما يحدث في الداخل. رأى رجلا ينظر في جهاز تلفزيون، واندهش عقلة الإصبع عندما رأى على شاشة التلفزيون صورة الإنسان الآلي. يبقى عقلة الإصبع راح ناحية النافذة الزجاجية، لقى إن في راجل واقف وقدامه جهاز تلفزيون، ولقى على شاشة التلفزيون صورة للإنسان الآلي طبعا وهو بيعمل بدقة ومهارة. ثم رأى عقلة الإصبع الرجل ينظر في خريطة إلى جواره، ثم يدوس على أزرار في جهاز آخر فيعطي إشارات مختلفة. ازدادت دهشة عقلة الإصبع عندما رأى الإنسان الآلي يتجه إلى مكان جديد ويحفر حفرة جديدة من أول وجديد، ويستخرج منها صندوق كبير يحمله ويضعه في الشبكة المتينة. فكر عقلة الإصبع بسرعة وقال لنفسه إيه؟ أنا صح، لقد صحت فكرتي وتأكدت منها إن أكيد طبعا الإنسان الآلي ده مش شغال من دون نفسه، أكيد في حد بيتحكم فيه، وإن الرجل اللي في المدينة يرى على شاشة التلفزيون ما يفعله الإنسان الآلي، ثم يرسل توجيهاته وتعليماته بجهاز الإشارات، والإنسان الآلي طبعا بينفذ كل التعليمات دي. قال لي بقى إن الطريف إن عقلة الإصبع رأى أخته أماني على شاشة التلفزيون وهي تشاهد ما يفعله الإنسان الآلي، ولكن يبدو إن الراجل اللي في المدينة ده لم يلاحظ وجود أماني. أكيد طبعا عمره ما كان يتخيل إن في إنسان في حجم عقلة الإصبع. بعد كده رجع عقلة الإصبع لأخته وقال لها: لقد صح ظني وتأكدت من الفكرة التي خطرت على بالي، ووجدت فعلا إن الناس اللي في المدينة يراقبون الإنسان الآلي على شاشة التلفزيون ويرسلون تعليمات وهو بينفذها بكل دقة ومهارة. استمعت أماني للكلام ده وفكرت شوية كده، ثم قالت لأخوها بس يا عقلة الإصبع، لماذا يرسل الناس اللي في المدينة هذا الإنسان الآلي ليقوم بهذا العمل؟ ليه ما يعملوش الأعمال دي بنفسهم؟ طبعا رد عقلة الإصبع وراح قال لها هنا ايه الفرق ما بين الإنسان الآلي والإنسان البشري؟ ودي من الأسئلة المهمة جدا في القصة. إن الإنسان الآلي يا أماني يقوم بأعمال لا يستطيع الإنسان العادي أن يقوم بها. زي كده؟ واحد معايا: لقد رأيت كيف حفر حفرة كبيرة في قاع البحر بكل سهولة وبكل سرعة وقوة، لا يقدر طبعا الإنسان الآلي العادي إن هو يعمل كده. تاني حاجة: رأيت كيف يحمل الصناديق الثقيلة والأجهزة والإسطوانات الضخمة التي لا يقدر الإنسان على حملها. ثالث حاجة: الإنسان الآلي يستطيع أن يستمر في العمل مدة طويلة من غير أن يتعب. طبعا الإنسان العادي ما يقدرش إن هو يستمر فترة طويلة، أكيد هيتعب. رابع حاجة: وهو أيضا يقوم بالعمل بدقة ومهارة وإتقان، كل التعليمات اللي بتطلب منه بينفذها بالظبط.
مهما كان العمل صعب، والأجهزة الحديثة أهم مميزاتها إيه؟ دقة شديدة وإتقان تام. آخر حاجة، يستطيع أن يعمل في ظروف صعبة لا يقدر عليها الإنسان العادي، فيستطيع أن يدخل يده في أفران مشتعلة. وإيه كمان؟ يقدر إن هو كمان يعمل في جو شديد البرودة. وإيه كمان؟ ولا يخاف الأسماك المتوحشة لأن هي عمرها ما هتأثر فيه. أمين قالت له: معنى كده إن الإنسان الآلي ده أحسن من الإنسان البشري؟ قال لها: لا طبعا يا أماني، الإنسان البشري أحسن طبعا لأن ربنا عطاله العقل والعلم، وهو اللي صنع للإنسان الآلي وأعطاه تعليمات والأوامر ويطلب منه إن هو ينفذها. فالإنسان الآلي مجرد آلة صنعها الإنسان البشري بتساعده في القيام بأعمال خاصة حسب برنامج معين وضعه له الإنسان الآلي البشري. أماني قالت له: عظيم يا عقرة الإصبع، إن العلم فعلا بيصنع أشياء تشبه المعجزات، وهو نافع ومفيد وخير وبركة لما الإنسان بيستخدمه في التعمير الدنيا وازدهار الصناعة وعلاج أمراض، حل مشكلات، تقدم بشرية وسعادة الناس في كل مكان. وإمتى يكون العلم ضار؟ لما بيستخدم طبعا في الحروب والقتال والتخريب والتدمير. بعد كده انتهى الإنسان الآلي من عمله وحمل الشبكة المتينة الثقيلة بكل ما فيها من صناديق وأجهزة، واتجه إلى داخل المدينة وسط البيوت البحرية، ودار خلف بيت مربع كبير له قبة مستديرة. أسرع عقرة الإصبع وأخته وراءه، دار خلف هذا البيت المربع، ولكنهما لم يجد الإنسان الآلي. أخذ يبحثان عنه في كل مكان من غير أي فايدة. لقد اختفى الإنسان الآلي كأن قاع البحر قد انشق وابتلعه. بعد كده معايا الجزء التاني من الفصل الخامس وهو بعنوان الاختراع العجيب. بيبتدي الفصل التاني ويقول لي إن عقلة الإصبع خطرت طبعا على باله فكرة مش لاقي الإنسان الآلي، ففكر في إيه؟ قال لأخته: تعالي يا أماني ننظر من النافذة الزجاجية، هناك الناس بيراقبوا الإنسان الآلي على شاشة التلفزيون، أكيد هنعرف هو راح فين. أماني قالت له: فكرة مدهشة يا عقلة الإصبع يا أبا الأفكار. ذهب عقلة الإصبع وأخته إلى النافذة الزجاجية ونظر إلى شاشة التلفزيون. شاهد الإنسان يدخل أحد بيوت المدينة من فتحة خاصة تسمح له بالدخول من غير أن يدخل معه شيء من ماء البحر، ونظر إلى تلفزيون آخر كبير له شاشة ضخمة فوجد مكتوب عليها: التجربة الخامسة لتوليد الكهرباء بطريقة جديدة نستعمل فيها المياه الدافئة عند سطح البحر والمياه الباردة في أعماق البحر. كده الإنسان الآلي كان دوره خلص معانا، وهيبتدي عقلة الإصبع يشوف يعني إيه التجربة الخامسة لتوليد الكهرباء دي. تعالوا مع بعض نعرف يعني إيه. شاهد عقلة الإصبع كمان إيه؟ شاهد عالم كبير ومعاه 3 من مساعديه بيقول لهم إيه؟ أنتم تعرفون أهمية الكهرباء في حياتنا لإنارة البيوت والشوارع، طبعا محدش يقدر ينكر حاجة زي كده، وإدارة المصانع وحاجات تانية كتير. وتعرفون أننا نستطيع أن نولد الكهرباء بطرق كثيرة. زي إيه؟ زي نقدر اللي احنا نستخدم المراوح الهوائية الكبيرة التي يحركها الهواء فينتج عن هذه الحركة كهرباء. وإيه كمان؟ ومنها استغلال الشلالات ومساقط المياه، فعندما يسقط الماء من مكان عال لمكان منخفض يحرك آلة كالمروحة، وهذه الحركة ينتج عنها كهرباء. ده تقريبا كان شكل الجهاز اللي على شاشة التلفزيون، والعالم كان بيشرح للمساعدين حواليه أهمية الجهاز ده. ثم ظهر على شاشة التلفزيون شكل الجهاز ضخم يمتد من سطح الماء حتى أعماق البحر، ووقف إلى جواره العالم
الكبير يقول: الماء الدافئ يدخل إلى الجهاز من أعلى عند سطح البحر، والماء البارد يدخل إلى الجهاز من أسفل عند قاع البحر. والفرق ما بين درجات الحرارة بين الماء البارد والماء الدافئ نقوم بإدارة محرك يولد الكهرباء. سكت العالم الكبير، فقال واحد من مساعديه: وهذه الكهرباء طاقة نظيفة لا تلوث البيئة، وطاقة متوفرة بسهولة لأن البحار موجودة في كل مكان. برضو ممكن هنا يجي يسألني إن الكهرباء إيه صفاتها؟ إن هي طاقة نظيفة وطاقة متوفرة. قال العالم الكبير: واليوم سنقوم إن شاء الله بتكرار التجربة للمرة الخامسة. يبقى هم ما كانوش لسه وصلوا لنتائج نهائية، هم لسه هيجربوا التجربة دي للمرة الخامسة لعلنا نصل إلى النتيجة الطيبة التي نرجوها. وفجأة اضطربت المياه اضطرابا شديدا. طبعا عقلة الإصبع خاف إن أخته تضيع وسط الماء كما حدث من قبل. أمسك يدها بسرعة وهو يقول: يجب أن يتعلم الإنسان من تجاربه، ولا يلدغ المؤمن من جحر مرتين. وبعد قليل طوحتهم المياه إلى مكان بعيد. ده الجزء التالت من الفصل الخامس، وهو صياد الإسفنج. تعالوا نشوفوا عقلة الإصبع وأخته أماني شافوا إيه تاني في المغامرة العجيبة دي. بعد أن هدأت المياه، وجد عقلة الإصبع وأخته أنهما في مكان آخر بعيد عن المدينة المبنية تحت سطح البحر. عقلة الإصبع لقى أخته، هو وأخته، إن هما في مكان بعيد خالص عن المدينة اللي هما كانوا فيها، بعدوا خالص عن المدينة الزجاجية وبعدوا خالص عن الإنسان الآلي. قابلوا مين المرة دي؟ بعد شوية شاهد أحد الغواصين يرتدي ملابس غريبة ويعمل في صيد الإسفنج. يبقى عقلة الإصبع وأخته شافوا واحد من الغواصين لابس ملابس غريبة بيعمل في صيد الإسفنج. ايه اللي هو كان بيرتديه؟ كان يرتدي ملابس كاملة من المطاط، ملابسه كلها من المطاط، وله زي اللي قدامي كده في الصورة، لها رأس حديدي به نافذة زجاجية طبعا عشان يقدر يشوف كل اللي تحت سطح الماء. وتخرج من هذه الرأس الحديدي أنبوبة من المطاط تمتد إلى ما فوق سطح الماء لتوصل الهواء إلى الغواص عشان يتنفس طبعا. وفي يده زي اللي قدامي كده في الصورة خطاف له ثلاثة فروع، ليه؟ عشان يقدر إن هو يصطاد بيها الأسفنج ويضعه إلى جواره في كيس كبير. ظل عقلة الإصبع وأخته يتفرجان على هذا المنظر الطريف بعض الوقت، يعني شوية من الوقت ده، ثم اقتربت أماني من قطعة إسفنج كبيرة في قاع البحر. مدت يدها علشان تتحسسها، عايزة تشوف ملمسها ايه. وفجأة نزل فوقها خطاف الغواص. صاح عقلة الإصبع عشان يحذرها إن هي تبعد عن الخطاف، ولكن الغواص قد أخذ قطعة الإسفنج وكان معاها مين؟ أماني. وضعها في الكيس وكان الكيس قد امتلأ. أعطى الغواص إشارة بحبل في يده، أخذ الكيس يرتفع واختفى عن الأنظار. حاول عقلة الإصبع إن هو يتفاهم مع الغواص ويخبره أن أماني قد ذهبت في كيس الإسفنج طبعا، ولكن يظهر أن صوت عقلة الإصبع لم يصل إلى أذن الغواص داخل طبعا الرأس الحديدي العجيب الذي يلبسه. في نفس الوقت ما كانش يتوقع طبعا أن في حد إنسان زي عقلة الإصبع. لم يجد عقلة الإصبع فائدة من محاولة الكلام مع الغواص. فكر ان هو يعمل ايه عشان ينقذ اخته، ان هو يصعد لسطح الماء عشان يبحث عن اخته في كيس الاسفنج. فعلا بدأ عقلة الاصبع ان هو يتسلق انبوبة المطاط التي تخرج من الرأس الحديدي اللي كان الغواص يرتديها، وفعلا وصل الى سطح الماء. لقى ايه عقلة الاصبع فوق؟
وجد زورق صغير. زورق يعني مركب صغيرة فيه بعض الرجال وأكوام من الإسفنج. أخذ يبحث عن أخته وينادي عليها، بس ما لقاهاش ومش سامع أي حد بيرد عليه. قعد يكلم نفسه كده وقال ربما تكون قد تخلصت من الكيس، يمكن هي عرفت تخلص نفسها من الكيس ورجعت تاني للبحر مرة تانية. إذا سأعود لأبحث عنها في القاع. وهو يدوبك بيستعد عشان يقفز للبحر يعني مرة تانية عشان يدور على أماني، شاف أماني هي كمان بتطلع على أنبوب المطاط. راح لها وراح نزلوا مرة تانية، وكان في انتظارهما منظر عجيب. يا ترى ايه هو المنظر العجيب اللي عقلة الإصبع وأماني هيشوفوه في المغامرة العجيبة دي؟ ده اللي هنعرفه. يلا بينا مع بعض نعرف المفاجأة اللي كانت في انتظار أسامة وأماني في الفصل السادس الجزء الأول فيه الحيتان المدهشة. كان الغواص صياد الإسفنج يتقلب في الماء كأنه يغرق، ونظر عقلة الإصبع فرأى أنبوبة المطاط التي توصل الهواء إلى الغواص مقطوعة. قالت أماني: مسكين هذا الغواص، يبدو أنه سيغرق. قال عقلة الإصبع: إنه في خطر ويحتاج إلى مساعدة ويجب أن نساعده. فكري معي بسرعة يا أماني، ماذا يمكن أن نفعل لنغيث هذا الملهوف؟ يبقى عقلة الإصبع لقى إن الغواص صياد الإسفنج ده كان بيتقلب في الماء وإن هو فعلا كان بيغرق. ليه؟ لأن أنبوب المطاط اللي بيوصل له الهواء كان مقطوع. قعد يفكر أسامة إزاي ممكن إن هو ينقذ الغواص ده، لكن ما كانش عارف. وهنا ظهر ثلاثة من الحيتان، طول كل منها حوالي 3 أمتار. اندفعت الحيتان نحو الغواص، فصاحت أماني وهي بخوف: ألا يكفي الغواص ما هو فيه حتى تأتي هذه الحيتان لتهاجمه؟ ولكن حدث شيء عجيب. يا ترى الحيتان دي هاجمت الغواص ولا ساعدته؟ إن الحيتان الثلاثة لم تهاجم الغواص، وإنما أخذت تدفعه وترفعه إلى أعلى حتى وصلت به إلى سطح الماء، فرآه زملاء الذين في الزورق وأنقذوه. تعجبت طبعا أماني مما رأت، ودهشت عندما رأت الحيتان قد أنقذت الغواص. وسمعت الرجال الذين في الزورق، أن الزورق يعني المركب، مركب صغير، يتحدثون. قال واحد منهم: هذه الحيتان من نوع الدلافين، والدولفين حيوان بحري ذكي يحب الإنسان ويلعب مع الأطفال. قال آخر وهو يأخذ بعض الأسماك من الزورق ويقذف بها إلى الدلافين: خذوا هذه الأسماك التي تحبونها مكافأة لكم على إنقاذ صديقنا الغواص. قالت الأماني لأخيها عقلة الإصبع وهي تقف على حافة الزورق: إن عالم البحار عامر بالعجائب والغرائب والأسرار. سبحان الله الخلاق العظيم الذي خلق هذا الكون العظيم. قال عقلة الإصبع: نعم نعم يا أماني، والحمد لله القدير الذي أعطى للإنسان العقل والتفكير ليعمر هذا العالم الكبير. بعد كده هنبتدي في قصة جديدة مع سعفان وشعبان. نظر عقلة الإصبع إلى أخته، ولكن قبل أن يتكلم سمع أحد الرجال الذين في الزورق يقول لزميله بدهشة: هل سمعت يا سعفان؟ هل سمعت الصوت الذي كان يتكلم الآن؟ قال سعفان: نعم يا شعبان سمعت، ولكن من الذي كان يتكلم؟ قال شعبان: لا أدري يا سعفان، في الحقيقة أنا حيران. يبقى سعفان وشعبان كانوا بيشتغلوا في الزورق، وسمعوا عقلة الإصبع وأخته أماني وهم بيتكلموا، بس ما كانوش عارفين إيه مصدر الصوت ده. هنا تدخل عقلة الإصبع في الحديث وقال: أنت يا سعفان وأنت يا شعبان، لا داعي للحيرة يا إخوان،
فأنا عقلة الإصبع وهذه أختي أماني. زادت دهشة سعفان وزادت حيرة شعبان، وقال الاثنان: أين أنت يا عقلة الإصبع وأين أختك أماني؟ أمسك عقلة الإصبع يد أخته أماني وطلع فوق صندوق كبير، ثم قال: نحن هنا فوق هذا الصندوق الكبير. حكى عقلة الإصبع لسعفان وشعبان قصة مغامراته هو وأخته أماني في أعماق البحار، فدهش الرجلان كثيرا. وقال سعفان: هذا أغرب شيء رأيته في حياتي. وقال شعبان: هذا أعجب شيء سمعته طوال عمري. قال عقلة الإصبع: على أي حال هذه فرصة سعيدة، نستأذن الآن في الانصراف لنكمل مغامرتنا المدهشة في أعماق البحار. وما رأيك يا أماني؟ أسامة بقى بدأ إن هو ياخد رأي إيه؟ أخته، وبيقول لها: يا ترى أنت إيه رأيك، نكمل المغامرة ولا كفاية لحد كده؟ قال لها إيه؟ ما رأيك يا أماني إننا شريكان في هذه المغامرة، ويجب أن يتشاور الشركاء ليكون كل شيء بينهم بالاتفاق. ما رأيك يا أماني؟ قالت أماني: رأيي يا عقلة الإصبع أنه يكفي ما رأيناه، ولنرجع إلى بيتنا يا أخي العزيز. كفاية قوي بقى يا أسامة اللي احنا شفناه لحد دلوقتي، أنا عايزة بقى أرجع البيت. حاول عقلة الإصبع إن هو يأثر على أخته عشان تستمر معاه في المغامرة اللي بيحبها، فقال لها: بس احنا لسه ما رحناش لأختنا هالة وإلى علاء الدين في سينا، استني شوية كده لحد ما نروح معاهم، نروح لهالة ونروح لعلاء الدين ونزورهم. أماني قالت له: نذهب إليهما إن شاء الله في وقت آخر. مرة بقى تانية يا أسامة. قال عقلة الإصبع: طب والمغامرات العجيبة والحوادث الغريبة إزاي نسيبها يا أماني؟ قالت له: نتركها الرحلة أخرى، فأنا اشتقت كثيرا لرؤية أبي وأمي وأختي منى يا عقلة الإصبع. قال عقلة الإصبع: الأمر لله يا أماني، أنا أيضا اشتقت لرؤيتهم، وأريد أن أحكي لأختي منى كل ما شهدناه. قال شعبان: ونحن على استعداد لأن نوصلكما إلى أي مكان، ويسعدنا أن ترجعا معنا إلى أرض الوطن. عقلة الإصبع قال لهم: قد قبلنا دعوتكما وشكرا كثيرا جزيلا. يبقى شعبان وسعفان عرضوا على عقلة الإصبع إن هما يوصلوهم إلى البيت، وعقلة الإصبع قبل دعوتهم. وفجأة اهتزت دورق اهتزازة شديدة عندما مرت تحته موجة عالية، ففقد عقلة الإصبع وأخته أماني توازنهما، فتدحرجا من على الصندوق وسقط في البحر إلى أسفل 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 حتى استقر في قاع البحر. والفصل الأخير عودة أسامة مرة أخرى. وجد أسامة نفسه يركض على جنبه في قاع البحر، والمياه تغطيه وتحيط به من كل جانب، وتحت رأسه حجر كأنه وسادة تغطيها مادة خضراء طرية. تقلب عقلة الإصبع في هذا الفراش العجيب، وسمع صوت أخته أماني تتكلم، وأخته منى ترد عليها. قال لنفسه: إيه؟ طب أماني بتتكلم، معقول فهي شريكتي في المغامرة، ولكن منى لقد تركتها في البيت، كيف جاءت إلى قاع البحر؟ هل تحولت إلى عقلة الإصبع؟ على أي حال إحنا أصبحنا 3، ويبدو أن المغامرة ستزداد حلاوة وجمال. أحس أسامة بيد تهزه برفق، بالراحة كده إيد بتهزه، فقال: أيوة أيوة يا منى، انت ازاي اتحولتي لعقلة الإصبع، وازاي جأتي إلى هنا في قاع البحر؟ وأحس باليد تهزه مرة ثانية.
أسامة قال لها: لا يهم كيف تحولت إلى عقلة الإصبع، ولا يهم كيف جئت إلى قاع البحر، المهم أنك ستشتركين معنا في المغامرة. إن أماني تريد أن تعود إلى البيت، فتعالي أنت معي لنكمل المغامرات. إنها مغامرات جميلة ستعجبك، فأنت تحبين الخيال وكثيرا ما تعيشين في الأحلام. أنا أعرفك جيدا، فما رأيك؟ عادت اليد تهز برفق مرة ثالثة. سمع صوت أخته منى وهي بتقوله: اصحى بقى يا أسامة، وإيد بتهزه مرة رابعة. فتح عينه ونظر حوله بدهشة وهو يقول: أين أنا؟ أين البحر؟ أين الماء؟ فوجد أماني ومنى تنظران إليه وتبتسمان، فوجد نفسه فين؟ ما زال في حديقة المنزل على الأعشاب الخضراء، وقد أسند ظهره إلى شجرة، وإلى جواره قصة مغامرات عقلة الإصبع. تلفت حوله وأحس أنه كان يحلم حلما طويلا عجيبا، فقام يحكي لأخته منى وأماني كل ما رآه في أعماق البحار. بكده نكون وصلنا إلى نهاية قصة مغامرات في أعماق البحار. يا رب تكونوا استفدتوا، ويا رب يكون استمتعتم. ما تنسوش تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة عشان يوصلكوا كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا بينا مع بعض نكمل مغامرتنا ونشوف مع بعض أسامة وأماني هيعملوا ايه في الفصل ده. معايا هنا الفصل الرابع، أول جزء فيه حلم أم علم. غص عقلة الإصبع وأخت أماني في الماء مرة أخرى، وأخذ يتنقلان من مكان إلى مكان كما تتنقل الأسماك، ولاحظ أنهما يفعلان هذا بسهولة، طبعا بعد ما تعودوا على الحركة في الماء. والتفتت أماني إلى أخيها عقلة الإصبع وقالت: هذه مغامرات عجيبة حقا يا عقلة الإصبع، ولكن هل تعرف أعجب ما فيها؟ فكر عقلة الإصبع قليلا ثم قال: أعجب ما فيها حيوان المرجان الصغير، لأنه بيصنع المستعمرات المرجانية الصخرية الصلبة. هل تعرفين أن هذه المستعمرات الصخرية تكبر وتكبر حتى تتكون منها أحيانا جزائر صخرية كاملة فوق سطح البحر يعيش فيها الناس ويبنون بيوتهم ومساكنهم؟ فبالنسبة له ده أغرب حاجة أو أعجب حاجة. أماني قالت له: هذا شيء عجيب حقا، ولكن هناك شيئا أعجب منه. عقلة الإصبع قعد يفكر مرة تانية، قال لها: سمكة أبو سيف مثلا، أو سمك أبو منشار. أماني قالت له: فعلا دي أسماك عجيبة حقا، ولكن هناك شيئا أعجب وأغرب. عاد عقلة الإصبع يفكر مرة أخرى ثم قال: أتقصدين الأسماك المضيئة في قاع البحر المظلم؟ أماني قالت له: إنها حقا أسماك بديعة وعجيبة، ولكن هناك شيئا أعجب وأغرب. أسرع عقلة الإصبع يقول وكأنه تذكر شيء، قال لها: لابد أنك تقصدين الأخطبوط العجيب الذي يخرج من جسم مادة كالحبر تلون الماء حوله فيختفي وراءها ويهرب من أعدائه. قالت أماني: حقا إن الأخطبوط حيوان بحري عجيب، ولكن هناك شيئا أعجب وأغرب. قالت أماني: أنا وأنت ناس مثل بقية الناس، ولكننا تحولنا إلى حجم عقلة الإصبع. كيف يمكن أن يحدث هذا؟ وكيف نمشي في أعماق البحر دون أن نغرق؟ وكيف نتنفس ونحن في قاع البحر بعيدا عن الهواء؟ هل تستطيع أن تفسر كل هذه الغرائب يا عقلة الإصبع؟ قال لها عقلة الإصبع: ولماذا أفسرها؟ يكفيني أنها تحدث فعلا، وأنني أرى عجائب الحياة التي كنت أريد أن أراها في أعماق البحار. قالت أماني: أخشى أن أكون في حلم يا عقلة الإصبع، وهذا هو التفسير الوحيد لكل هذه الأحوال الغريبة. قال عقلة الإصبع: حلم أو علم لا يهم كثيرا،
المهم أننا يجب ألا نضيع هذه الفرصة الجميلة، فاتركي هذه الأفكار وتعالي نكمل مغامرتنا العجيبة المدهشة. بعد كده معايا هنا الفصل التاني اللي هي بعنوان سفينة الأعماق. يلا بينا نشوف هما شافوا ايه. في هذا الوقت ظهر نور كشاف قوي يتحرك في أعماق البحر ويقترب منهما، فأمسك عقلة الإصبع يد أخته أماني وهو يقول: تعالي هنا بعيدا عن هذا النور، الاحتياط أحسن. قالت أماني وهي تتحرك مع أخيرها بعيدا عن النور: إنه يقترب منا باستمرار، تعال نلف حوله لنعرف من أين يأتي. ودار عقلة الإصبع مع أخته أماني حول المكان الذي يأتي منه النور الكشاف، فوجدوا شيئا زي اللي في الصورة اللي تحت دي كده، شيئا يشبه غواصة صغيرة في أسفلها حجرة مستديرة كالكرة، لها نوافذ صغيرة من الزجاج المتين، وفي مقدمتها نافذة مستديرة يخرج منها النور الكشاف. أماني قالت له: هل هذه غواصة يا عقلة الإصبع؟ راح عقلة الإصبع قال لها: لا يا أماني، إنها سفينة الأعماق، وهي تشبه الغواصة، ولكنها مصنوعة خصيصا لاكتشاف أعماق البحار. قالت أماني بدهشة: ولكن كيف عرفت هذا يا عقلة الإصبع؟ قال عقلة الإصبع: لقد قرأت عنها كثيرا، رأيت صورتها في بعض الكتب. قالت أماني: أنت قارئ ممتاز يا أسامة، ولهذا عندك معلومات جميلة عن أشياء كثيرة. قال أسامة: إن القراءة شيء جميل لذيذ يا أماني، والكتب فيها كل شيء، وأنا أحب قراءة القصص الخيالية وقصص الخيال العلمي، ولكني أيضا أحب كل أنواع الكتب لأعرف كل شيء عن هذه الدنيا. انظري يا أماني، إن سفينة الأعماق تهبط إلى أسفل، هيا بنا أسرعي، يلا بنا نتعلق بإحدى نوافذها حتى ننزل معها إلى الأعماق ونرى ما فيها من عجائب وغرائب. أسرع عقلة الإصبع وهو وأخته أماني وتعلقا بإحدى النوافذ، وأخذا يهبطان إلى أسفل إلى أسفل إلى أسفل. ولاحظ عقلة الإصبع كما سبق أن لاحظت أخته. لاحظت إيه؟ وهو لاحظ إيه هو كمان؟ أن الماء يزداد برودة، وأن الظلام، ولما زاد الظلام أضاء سفينة الأعماق 3 أنوار كشافة قوية طبعا متجهة إلى أسفل. فشاف عقلة الإصبع هو وأماني قاع البحر كان واضح تماما، وظهر وكأنما يغطيه بساط عجيب، ألوانه حمراء وخضراء وزرقاء تلمع فوق أنواع من الأصداف والمحار والقواقع، وتسبح فوقها من بعيد في هذه الأعماق المظلمة أسماك عجيبة، بعضها يرسل أنوار ملونة كالتي سبق أن رأتها أماني، والبعض له عيون ضخمة تتحرك في مختلف الاتجاهات، وبعضها له أسنان كبيرة طويلة لدرجة أن السمكة لا تستطيع أن تغلق فمها الواسع الكبير. كل الأسماك العجيبة دي شافوها تحت في قاع البحر. كانت الأنوار الكشافة تتحرك باستمرار فوق قاع البحر، فرأى عقلة الإصبع وأخته بقايا سفينة غارقة غاص جزء كبير منها في القاع، ثم شاهد جبل ظاهر في قاع البحر ولكن تغطيه كل المياه. ونظر عقلة الإصبع إلى أخته أماني فوجدها مشغولة بالنظر للعالم العجيب في قاع البحر، وقد أمسكت بيدها نافذة سفينة الأعماق. تركها تتفرج ونظر هو من النافذة، لقى إيه جوه السفينة دي؟ رأى بعض الرجال داخل السفينة منهمكين في العمل، وكان أحدهم يقف وراء آلة تصوير سينمائي كبيرة تلتقط فيلم كامل عن عجائب الحياة في قاع البحر. التفت عقلة الإصبع إلى أماني وأراد أن يتكلم، ولكنه رأى منظرا عجيبا جعل الكلمات تقف في فمه. رأى سمكة سوداء لها رأس مخيف وأسنان كبيرة
تبتلع سمكة أكبر منها في الحجم، وزادت دهشة عقلة الإصبع عندما رأى معدة هذه السمكة السوداء تتمدد بشكل غريب لتتسع لكل تلك السمكة الكبيرة التي استقرت فيها. لم يستطيع عقلة الإصبع أن يخفي دهشته، وقال كأنما يحدث نفسه: سبحان الله الخلاق العظيم، ما أعجب أعماق البحار وما أعجب الحياة فيها. وبعد كده هنشوف الجزء الثالث، مدينة تحت البحر. إيه اللي حصل بعد كده؟ بعد أن انتهى الرجال الذين في سفينة الأعماق من عملهم، بدأت السفينة ترتفع بالتدريج ومعها عقلة الإصبع وأخته أماني. وقبل أن تصل السفينة إلى سطح البحر، استدارت وصارت إلى الأمام مسافة طويلة حتى وصلت إلى مدينة عجيبة مبنية تحت سطح البحر. إيه هي حكاية المدينة دي؟ نظر عقلة الإصبع وأخته إلى هذه المدينة، فوجد معظم بيوتها على شكل قرى معدنية كبيرة لها نوافذ من الزجاج المتين القوي وبعض البيوت مستطيلة أو مربعة تعلوها قباب معدنية زي اللي في الصورة اللي قدامي دي. وكل بيوت المدينة متصلة بممرات مغطاة لها أيضا نوافذ زجاجية، وتقوم هذه البيوت والممرات على أعمدة متينة ترتكز على قاع البحر. اقتربت سفينة الأعماق من أحد بيوت المدينة، واتجهت إلى نافذة زجاجية في هذا البيت، وأرسلت إلى هذه النافذة إشارات ضوئية خضراء وحمراء، فرد عليها أصحاب البيت بإشارات أخرى صفراء وزرقاء. وظلت سفينة الأعماق بعض الوقت تتبادل الإشارات الضوئية مع سكان هذا البيت، ثم اتجهت السفينة إلى الانصراف، فأسرع عقلة الإصبع وأخته بتركها، وتعلقا بأحد بيوت المدينة بالقرب من نافذة الزجاجية. وهمس عقلة الإصبع في أذن أخته أماني قائلا: لقد زادت المغامرة حلاوة.